ها يابا، ها يابا. مجلس الوزراء بالكامل شلع قلع، نسفتوا إسرائيل. الحوثة راحوا بصوفهم وبلبنهم، وما بيهم لا صوف ولا لبن، بس نقول راحوا بصوفهم ولبنهم. مجلس الوزراء مجتمع ببيت من البيوت، وجاهم ابو يائر: قواوي تجتمعون واني موجود؟ وين؟ بصاروخ وشلع قلع، كلهم شالهم. هذا مصيركم الذيول اللي عندنا، اللي موجودين عندنا، ترى هذا مصيركم. الله شاهد هذا مصيركم. وعبد الملك ميرندا خاتل، بس الله يعرف وين خاتل، بأي غار خاتل، لأن هم شغلتهم يختلون بالغيران. مثل صاحبهم زمايرة، زمايرة كان 14 طابق جوا القاع القواد. المهم الوزراء: رئيس الحكومة أحمد غالب الزهيري، جلال الرويشان نائب رئيس الوزراء، ورئيس الوزراء أحمد غالب. زين، محمد أحمد المرتضى نائب وزير الداخلية، هشام شرف الدين وزير الإعلام، جمال عامر وزير الخارجية والمغتربين، يا خارجية ويا مغتربين ما نعرف. المهم محمد عياش قحيم وزير النقل والأشغال العامة، مجاهد أحمد وزير العدل وحقوق الإنسان، محمد علي المولد وزير الشباب والرياضة، سمير باجعالة وزير الشؤون الاجتماعية، معين المحاقري وزير الصناعة، حسن الصعدي وزير التربية والتعليم، وعلي سيف محسن حسن المعروف بعلي سيف السامعي وزير الكهرباء والطاقة والمياه. شلع قلع والله ابو يائر، صاير تشتغل خوش شغل بصراحة الحوثة. ابو يائر، الامريكان انسحبوا من غرفة العمليات والاجواء صارت مفتوحة، واحنا مخولينك اخوي ابو يائر، مخولينك، اخذ راحتك. والقائمة خليت لكم اياها اكيد حتى تشوفون.